السلام عليكم. إذا مرحبا بكم في هذا التمرين الخاص بامتحان الدورة الاستدراكية، الامتحان الوطني الدورة الاستدراكية علوم فيزيائية. إذا هو فيه لو بونديل سامبل. إذا نقراو هذا التمرين هذا شنو كاين فيه ونحاولوا نجاوبوا عليه. إذا التمرين كيف كتشوفوا هادشي راه خصكم نتوما تقراوه بتأني في الامتحان الوطني، لأن كيكونوا فيه معطيات اللي هي مهمة. مثلا بحال هنايا لو بونديل سامبل est considéré comme cas particulier du pendule pesant. On étudie dans cette partie le pendule simple de point de vue énergétique. هنا بحال هادي دابا خص الواحد يكون رد لها البال. هنا دو بوين دو في انرجيتيك. ما معنى انرجيتيك؟ بمعنى فاش غتخدم بهاد لو بونديل هذا غتخدم بكل ما له علاقه بالانرجي، يعني ما غاديش تخدم بلا لوا د نيوتن وتخدم ب لاسون دي فورس تيغالي مع جي، داكشي ما غاديش تخدم به. غتخدم هنا بالانرجي. ملي كنهضروا على الانرجي شنو هما لي زينيرجي اللي قريتو؟ الانرجي سينيتيك و الانرجي بوتونسيال، يعني من الاول السطر الاول كيحدد لك التمرين فين غادي. هنا كاين لي كان بونديل سامبل اي كونسيديري اي كونستيتي دين بول de petite dimension de masse m suspendue à l'extrémité d'un fil inextensible de masse négligeable et de longueur L. L'autre extrémité du fil est accrochée en un point fixe A. On écarte le pendule d'un angle θm par rapport à sa position d'équilibre stable et on le lâche sans vitesse initiale. هنا كيقول لك لا vitesse initiale ما كايناش، يعني تيغال 0. À l'instant de date égale 0. Le pendule oscille librement de le plan OXY autour d'un axe fixe delta horizontal passant par A. L'étude du pendule est réalisée dans un référentiel terrestre supposé galiléen. À chaque instant, la position du pendule est repérée par son abscisse angulaire θ. On choisit l'énergie potentielle de pesanteur nulle. بحال هنايا دابا اش من وقت كتكون l'énergie potentielle nulle؟ خصني نعرف، يعني هاد النقطة مهمة غادي تحتاجها. كتكون au niveau du point O، يعني في لو بوين O كتكون l'énergie potentielle زيرو. فين هو لو بوين O؟ هو هذا، هنا هي لو بوين O. يعني ملي كتوصل هاد الكرة هنايا كيكون لينيرجي بوتونسيال زيرو. كل ما ارتفعت كل ما كيكون عندك لينيرجي بوتونسيال ثاني كتكون عندها واحد لا فالور، يعني كل ما طلعت بواحد إيكغيك قبل ما تكون زيد ولا إيكغيك. اوكي، كنهضروا على الارتفاع بزيد بزاف في التمارين، ولكن هما دايرين لنا إيكغيك. اوكي، يعني ملي تكون إيكغيك تيكال زيرو لينيرجي بوتونسيال كتساوي زيرو. نكملوا التمرين. السؤال الأول: écrire dans le cas de faible oscillation l'expression de l'énergie mécanique EM du pendule en fonction de EMG, L, θ et la vitesse angulaire θ point. إذا غادي نهضروا على l'énergie mécanique. شنو تنعرفوا حنا على l'énergie mécanique؟ كتساوي لينا لا somme ديال l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle. Donc l'expression de EM ainsi que EM est égal à EC plus ou pp، يعني l'énergie potentielle de pesanteur. EC شحال كتساوي؟ دابا ملي طرح السؤال خصك تفكر وتعطي الجواب انت من عندك. EC هي ان دومي جي دلتا تيتا بوين او كاري. هنا راه كاينه بوين خصنا نردو ليها البال. اوكي، تيتا بوين او كاري. اما لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور حنا كنعرفوها اون جينيرال كتكتب على ام جي زد بلس كونستانت، ام جي زد بلس ان كونستانت. هذه هي لا فورم جينيرال ديالها. هنا راه زيد حنا عندنا إيكغيك في المعطيات إيكغيك، لكن ماشي مشكل انا غنخدم بزيد، نتوما تقدروا تعوضوها بإيكغيك لأنها كتهضر هنا على الارتفاع من السطح. مزيان. إذا باش نحيدو هاد لا كونستانت سي كنمشيو لي كونديسيون اللي كاينين تما عندنا. قالك بوغ إيكغيك تيكال زيرو اللي كنا شفناها قبيلات، يعني ملي كتكون عندك ديك الكرة ديال البوندين في أو يعني إيكغيك تيكال زيرو كتكون لينيرجي بوتونسيال زيرو. دونك ملي نعوض زيد بزيرو لينيرجي بوتونسيال زيرو، وبالتالي السي اللي هي كونستانت كتساوي زيرو. إذا هي السي تحيدنا منها. إذا C est égal 0 car l'énergie de potentiel de pesanteur pour Z est égal 0, I est égal 0. بقات لينا دابا هادو فقط لي دوني ديال التمرين، المعطيات راه كاينين في الامتحان الوطني. بقات لينا زد. هاد زد هادي شحال كتساوي؟ زد هي الارتفاع ديال الكرة. بشحال طالعت الكرة؟ كتساوي لينا L فاكتور دو 1 موان كوس تيتا. نحبسو غير هنايا، هادشي اللي كتساوي لينا. شنو هو ديمونستراسيون؟ ديمونستراسيون شوف معايا الشكل دابا.
كان عندنا البونديل بهذا الشكل هذا. انا قلت لكم خدمت بالزيد، هو نورمالمون خصني نخدم بايكغيك لان ايكغيك اللي كاين هنا، ياك ايكغيك اللي كاين هنايا، كاين ماشي مشكل. دابا نتوما عوضوا زيد بايكغيك. اذا ها هو زيد هو الارتفاع باش طالع الكره، راه هو اللي نقدروا نحطو هنا. هنايا من ا حتى الاو هي ال، لان هاد الكره اصلا كانت هنا، يعني هاد المسافه ال وهذه هي ال نيت. دابا ملي قطعنا منها هاد البارتي اللي هي زد بقات لينا شحال؟ بقات لينا ال ناقص زد. ولا شفتو معايا هاد المثلث هذا اللي هو مثلث قائم الزاويه هنايا، هاد المثلث هذا قائم الزاويه، درنا الكوسينيس ديال تيتا اش غتساوي؟ الكوسينيس هو المحاذي على الوتر، والمحاذي هو شحال؟ هو ال كامله ناقص زد. ها هي ال ناقص زد مقسومه على الوتر اللي هو ال. ها هي دابا ال ناقص زد هي شحال؟ هي ال مضروبه في الكوسينيس ديال تيتا، ال فوا كوسينيس تيتا هي ال موان زد. اذا زد هي شحال؟ هي ال ناقص ال كوسينيس تيتا، ال ناقص ال كوسينيس تيتا هي زد. اذا الا عملتي ب ال شحال غتبقى؟ ال فاكتور دو 1 موان كوس تيتا، وهي هادي ال فاكتور دو 1 موان كوس تيتا. وحسب المعطيات الكوسينيس تيتا، يعني حيت خدامين بور لي فيبل اوسيلاسيون، يعني تيتا صغيره بزاف، ها هي عطاوها لينا هنا، هي كوسينيس تيتا كتساوي 1 ناقص تيتا بوان تيتا او كاري سيغ 2 تقريبا، يعني تساوي تقريبا، وخصنا نعوضو بها. كوسينيس تيتا ها هي، دونك 1 ناقص يعني مع ناقص غتولي 1 زائد تيتا او كاري سيغ 2. 1 ناقص 1 هي 0، ال فوا تيتا او كاري سيغ 2 بقات لينا ال تيتا او كاري سيغ 2. اذا ها هي زد سي مشات، زد هي هادي. اذا لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور شحال غتساوي لينا؟ غتساوي لينا ام جي ال تيتا او كاري سيغ 2. لينيرجي سينيتيك دابا، لينيرجي سينيتيك في هاد جي دلتا، جي دلتا ها هي عطاوها لينا هنا شحال كتساوي؟ ام ال كاري. دونك غتعوض جي دلتا ب ام ال كاري، وبالتالي غتولي عندنا لينيرجي سينيتيك هي ان دومي ام ال اي كاري، ام ال كاري تيتا بوان او كاري. ولا الصون ديال هاد الجوج هادو هو لينيرجي ميكانيك. دونك غتعطينا لينيرجي ميكانيك. هذه هي الصيغه ديالها، وهذا هو اللي مطلوب منا في السؤال، لان مطلوب منك ليكسبرسيون التعبير، ما قالش لك حسب. On passe à la deuxième question. Donc question numéro 2. La figure 3 représente le diagramme d'énergie du pendule étudié. فيه l'énergie cinétique الفوق، وفيه هنايا تيتا الزاويه ديال يعني ديال l'oscillation. Déterminer la valeur de l'abscisse angulaire maximale θ max. دونك تبع معايا هنا l'abscisse angulaire maximale يعني θ max. ها هو الشكل اللي كاين عندنا. اذا فين غادي تكون θ max؟ θ هي كتاخذ من ناقص 2 حتى من ناقص 0.2 حتى 0.2. دونك θ max هي اكبر قيمه، يعني هي 0.2 راديان. سؤال سهل، θ max هي 0.2 راديان. السؤال اللي تابعو لينيرجي ميكانيك دي بونديل. هنا دابا طالبين منا لينيرجي ميكانيك شحال كتساوي، ما مطلوبش منك ليكسبريسيون وانما مطلوبه القيمه. حنا تنعرفوا بان لينيرجي ميكانيك كتكتب على هذا الشكل هذا، لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي بوتونسييل. وكنعرفوا كذلك ان لينيرجي ميكانيك سو كونسيرف، يعني كتبقى كونستانت ما تتغيرش. اذا يعني ملي كنقولوا ما تتغيرش يعني تطلع لينيرجي سينيتيك كتهبط لينيرجي بوتونسييل، تطلع لينيرجي بوتونسييل تهبط لينيرجي سينيتيك، باش دائما كتبقى او ام كتحافظ على نفس القيمه. اذا ملي كتاخذ او سي ان فالور ماكسيمال، او بي غادي تاخذ زيرو، يعني بوغ تيتا ايتيغال زيرو. راه قلنا اصلا في او يعني بوغ تيتا ايتيغال زيرو لينيرجي بوتونسييل يونيل. وفي هذه الحاله هذه لينيرجي سينيتيك كتاخذ لا فالور ماكسيمال اللي هي هذه اللي عندنا في الشكل. دونك ملي تاخذ او سي انرجي cinétique une valeur maximale, l'énergie potentielle est nulle. Ok? Donc, pour θ est égal 0. θ est égal 0, l'énergie cinétique a une valeur maximale اللي هي هذه، والإنرجي بوتونسييل كتساوي 0. وراه الإنرجي بوتونسييل ها هي. علاش خليت هذه هنايا؟ باش تعرفوا ملي كتعوض θ بزيرو راه كتعطيك 0. والإنرجي سينيتيك ملي تكون θ est égal 0 كتاخذ une valeur maximale اللي هي شحال؟ هي 10 20 30 هنا وتكون فيه 40 ميلي جول. دونك ها هي. دونك حنا عندنا لينيرجي سينيتيك ميكانيك بوغ تيتا ايتيغال 0 ايتيغال لينيرجي سينيتيك بوغ تيتا ايتيغال 0 ايتيغال لينيرجي دو بوتونسييل دو بيزونتور. لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور ايتيغال 0 ملي تعوض تيتا 0،
وكتبقى لك لينيرجي ميكانيك شحال غتساوي لينا، كتساوي لينيرجي سينيتيك بور تيتا ايكال زيرو اللي هي 40 ميلي جول. ولينيرجي ميكانيك راه ثابته، يعني دائما غتاخد هاد لا فالور هادي واخا تغير لينيرجي سينيتيك. ثم اوتخ ميثود يعني لما بغيتيش تدوز من هاد الخطوه هادي تقدر تاخد مثلا واحد لا فالور اخرى، مثلا تاخد لا فالور اللي تكون فيها لينيرجي سينيتيك نول، يعني غتكون فيها لينيرجي بوتونسيال ماكس، تكون وحده نول الاخرى كتاخد لا فالور ماكسيمال. دونك في 0.2 او في ناقص 0.2 لينيرجي سينيتيك راه تساوي زيرو، كتنعدم. دونك الا عوضتي 0.2 هنا في لينيرجي بوتونسيال غادي تولي عندك هنا 0.2 او كاري سيغ 2 فوا ال راه عندنا القيمه ديالها في التمرين، جي كاينه القيمه ديالها و ام في القيمه ديالها، وغتخرج لنا نفس النتيجه. اذا لوغسك تيتا ايتيغال بلوس او موان تقدر تاخذ اللي بغيتي هادي ولا هادي، لان اصلا غترفع هنايا كلشي لاس 2 غادي تعطيك لينيرجي سينيتيك كتساوي زيرو، ها هي كتساوي زيرو منعدمه هنايا، وبالتالي لينيرجي ميكانيك غتساوي لينيرجي بوتونسيال دو بيزونتور بور تيتا ايتيغال بلوس او موان 0.2 راديان. وإلا عوضتي هنا غتعطيك نفس النتيجه. هاد الطريقه غير درتها باش تعرفوا بان راه كاينه طريقه واحده اخرى، لكن الطريقه اللي سهله هي هادي، يعني هادي اللي سهله لان هادي فيها الحساب، خصك تبقى تحسب شحال ام فوا جي فوا ال ودير كالكيلاتريس. نمر الى السؤال الموالي. دونك جاوبنا على هذا السؤال لابسيس اونغيلير ماكسيمال ولينيرجي ميكانيك جاوبنا عليها. دابا نجاوبو على لا فيتيس لينيير ماكسيمال دو بونديل في ماكس. دونك باش نجاوبو على لا فيتيس ماكسيمال لا فيتيس لينيير في حنا ما عندناش في التمرين في، يعني شنو اصلا حسبنا؟ حسبنا لينيرجي سينيتيك ولينيرجي بوتونسيال وجمعناهم عطاونا لينيرجي ميكانيك. البوتونسيال فيها تيتا ولينيرجي سينيتيك فيها تيتا بوان، ولكن حنا كنعرفوا بان لا فيتيس لينيير عندها واحد العلاقه مع لا فيتيس اونغيلير، وهذه هي العلاقه اللي كاينه بيناتهم. في كتساوي ايغ تيتا بوان، هذه هي العلاقه بين لا فيتيس لينيير و لا فيتيس اونغيلير. هذه اون جينيرال، لكن شنو هو ايغ ديالنا حنا في التمرين؟ ايغ هو ال، ايغ هو ال. اذا غتولي عندنا في شحال غتساوي لنا ال تيتا بوان، وملي تاخذ في ان فالور ماكسيمال لان مطلوب منك هنا ان فالور ماكسيمال، حتى تيتا بوان غتاخذ ان فالور ماكسيمال. مزيان. اذا قلنا ملي تاخذ في ان فالور ماكسيمال يعني ان تيتا بوان واخذه ان فالور ماكسيمال، و تيتا بوان كتاخذ ان فالور ماكسيمال ملي تتكون تيتا ايتيغال زيرو. دونك بور تيتا ايتيغال زيرو لينيرجي سينيتيك هي اللي فيها اصلا تيتا بوان غتاخذ ان فالور ماكسيمال، يعني ان لينيرجي سينيتيك بور تيتا ايتيغال زيرو هي ان دومي ام ال كاري تيتا بوان او كاري ماكس، لان قلنا فاش كتاخذ لينيرجي سينيتيك ان فالور ماكسيمال ملي تكون لينيرجي بوتونسيال كتساوي صفر، و راه بور تيتا ايتيغال زيرو لينيرجي بوتونسيال ايتيغال زيرو. اذا غادي هنايا عندنا تيتا بوان ماكس ها هي فوا ال، دونك ال تيتا بوان ماكس هي في ماكس او كاري يعني غتعطينا في ماكس او كاري. اذا ال تيتا بوان ها هي غتعطينا غاسين كاري دو او سي دو تيتا ايتيغال زيرو سور ام، و ال تيتا بوان ماكس هادي هي في ماكس، هي في ماكس. لينيرجي سينيتيك بوغ تيتا ايتيغال زيرو هي 40 ميلي جول اللي كتساوي 40 فوا 10 على بويسونس موان 3 جول، و ام سي لا ماس ديال ديك لا بول اللي كاينه في البونديل كتساوي 350 غرام اللي هي 350 فوا 10 على بويسونس موان 3 كيلوغرام. الى عوضنا غادي نلقاو لا فيتيس ماكسيمال كتساوي 0.48 متر باغ سكوند. دونك هادشي اللي كاين في هاد السؤال هذا. وندوزو لاخر سؤال اللي هو كالكيلي لي دوز ابسيس اونغولير تيتا 1 et θ 2 pour laquelle l'énergie potentielle est égale à l'énergie cinétique. بمعنى les deux abscisses pour lesquelles l'énergie potentielle est égale à l'énergie cinétique. يعني خص تكون عندك l'énergie cinétique تساوي l'énergie potentielle. حنا كنعرفوا بان l'énergie mécanique هي المجموع ديالهم هي 40. دونك ملي اش موقيته غادي تساوي ملي تساوي l'énergie cinétique 20 و l'énergie potentielle حتى هي تساوي 20 لان المجموع غيعطيك 40 ميلي جول. دونك ملي غتساوي لينا 20 غادي تعطيك لي دوز ابسيس الا درتي ليهم لا بروجيكسيون هما هادو، ها تيتا واحد وها تيتا جوج. لكن هنايا في هاد المعلم هذا اللي عطاونا صعيب تحدد لا فالور شحال غادي تقول كاينه هنايا، ما يمكنش. كون جاتك في هاد الخط هذا غادي تقول مثلا هي 0.15، لكن جات هنا غادي تقول 0.13 0.14 غتبقى غير تقدر، وبالتالي غادي تخالف يعني الاجابه الصحيحه، غادي تكون غير قدرتي.
دونك باش ما تقدرش خاصك تمشي تقلب فين كاينه تيتا. يلا السؤال اللي داز قلبنا على تيتا بوان باش لقينا لا فيتيس ماكسيمال لوميير، ودابا غنقلبو فين كاين تيتا. فين لقينا تيتا بوان لقيناها في لينيرجي سينيتيك، و تيتا كاينه في لينيرجي بوتونسييل. مزيان، اذا حنا كنعرفوا بان لينيرجي ميكانيك تساوي لا سوم ديال هاد الجوج هادو، وكنعرفوا بان هنايا ملي تكون لينيرجي بوتونسييل كتساوي لينيرجي سينيتيك، حيت هذا هو الشرط اللي كاين هنا. نقدر نعوض هاد او سي حتى هي ب او بي بي، وغتولي عندنا لينيرجي ميكانيك تساوي 2 او بي بي. اوكي، و او بي بي كنعرفوها شحال كتساوي، كتساوي ام جي ال تيتا او كاري سيغ 2. ايوا عوضها هنايا وشوف شحال غادي يخرج لك. غتخرج لك جوج فوا هادشي اللي كاين هنا، ها هي ام جي ال تيتا بوان تيتا او كاري سيغ 2. جوج، هاد الجوج هادي غتمشي مع هادي، وغتبقى لينا فقط ام جي ال تيتا او كاري. اذا تيتا شحال غتساوي لينا؟ غتساوي جوج ديال لي فالور. دونك تيتا كاري هي او ام على ام جي ال. دونك باش دير تيتا تقدر تاخد ان فالور بوزيتيف اي ان فالور نيجاتيف، لان تيتا او كاري تقدر تكون فيهم بجوج. غادي نديرو بان تيتا واحد غتساوي لنا بلس راسين كاري دو ان او ام سيغ ام جي ال، تيتا دو هي ناقص او ام سيغ ام جي ال. ايوا ولا حسبتي عوضتي بطبيعة الحال هما لي دوني كاملين عندك هنا. الانرجي ميكانيك ديجا حسبناها هي 40 ملي جول. لا ماس ها هي لا ماس دو لا بول. جي سي l'accélération de pesanteur، ها هي لا فالور ديالها. و ال ها هي 58 سنتيمتر. بطبيعة الحال انا باش قبل ما تحسب خاصك تحول الجرام للكيلوغرام والسنتيمتر للمتر، وهادي غتبقى كما هي، والانرجي ميكانيك غتحولها للجول. اذا هادشي حسبناه غلطانا بلس 0.14 راديان ولا ناقص 0.14 راديان، وهما اللي كاينين هنايا. هنايا قبل ما توصل 15 انا كاين 14. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا. الا عجبكم الفيديو فهمتوا فيه شي حاجه، ابونا في القناه وقولوا لي اشنا هما التمارين اللي بغيتونا نديرو في الفيديو المقبل ان شاء الله. دوك قولوا لي الدروس اللي بغيتو نديرو فيهم التمارين، ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله.